الله وبركاته. معاكم حماده. هنركب ان شاء الله الشاشه دي الانترا اتش دي. دي العلبه بتاعت الشاشه اهي، لسه جايه دلوقتي حالا. عايز اقول لكم حاجه، يا ريت لما تيجي تشتري كاسه رامات مثلا 2 جيجا او 4 جيجا او مساحه 16 او 32، سيبك من اللي مكتوب على العلبه، تفتح الكاسيت من جوه وتشوف الاوبشن مساحه كام ورامات كام، عشان بيبقى كاتبين حاجه بره على العلبه ومن جوه حاجه تانية خالص. خلي بالكم من الموضوع دوت. ممكن يبقى كاتب لك على العلبه من بره 2 جيجا رام وهو ما يبقاش 1 جيجا على بعضيها، ممكن كاتب لك مثلا 64 جيجا وهو يبقى 16 جيجا. خلي بالكم من الموضوع ده. يعني تفتح بعد ما تشغل الكاسيت تفتح الكاسيت اول حاجه وتشوف المساحه الداخليه ايه والرامات كام، زي ما انت طالب فعلا ولا لا. نبتدي نفتح العلبه مع بعضينا اهي. محتويات العلبه، هو جاي معاه فيشتين. ادي فيشه. طبعا الكاسيتات دي صيني ملهاش ضمان، الضمان على الله، فتخلي بالك وانتوا بتشغلوا الحاجه. ادي الشاشه اهي. ادي الشاشه جايب الفيلم بتاعها. ادي الشاشه وادي الفريم. نلف من ورا كده، وادي الفاشة اللي من ورا اللي هتركب، والجي بي اس. انا كل ده مفرقش معايا، اول ما بفتح الشاشه بعرفها على طول ان كانت وحشه ولا حلوه. لو كاتبين 100 جيجا رام ما ياكلش معايا، اللي ياكل معايا ان انا بجربها اشوف فعلا الكلام ده صح ولا غلط. ودي الفيشه اللي هتركب اهي بتاعت الاتش دي، دي فيشه الاتش دي. تمام. وادي بقى الفيش التانية اهي. العربية هتيجي بس وهنركبها. احنا بنعرض المحتوى بتاعت العلبة والشاشة. وصلة الكاميرا، وصلة الجي ام او الصب او فيديو اوت اللي ماخدها خلفية. ده وصلة الجي بي اس. وصلة الاريال، احلى ما في الموضوع وصلة الاريال دي، عجباني خالص وصلة الاريال. واتنين فلاشة، دي فلاشة وادي التانية. تيجي العربية ونركب. يا مسهل. نركب مع الشاشة في الانترا اتش دي الكاميرا الأصلية. هي جودتها عادية، بس مش وحشة يعني، هي أقل حاجة بنجيبها بتبقى كويسة مش وحشة. اهي كاميرتها الأصلية. تركب وفيها ليدين اهو بتاع النور الصغير، وده ليدين الاربع ليدات دول بتاع الكاميرا. العربيه هتيجي ونركب ده كله ان شاء الله، وممكن نركب مخدعين لما نشوف. فاصل ونواصل. وادي فيشه العربيه اتش دي، هي فيها فيشه تالته بتاعت المالتي، وهنا مفيش مالتي، مفيهاش مالتي، فالفيشة مش موجودة، فهي تنزل الفيشة ايه كاملة يعني. تركب هنا فيشة على فيشة وخلاص. ركب الفيشة اهي، فيشة على فيشة زي ما انتم شايفين. ونركب الشاشة. لازم نجرب الشاشة قبل اي حاجة، لازم نجرب الشاشة عشان لو في عيب ولا حاجة تتغير. افتح كونتاكت. دي رامات 2. تخش زي ما قلت لكم، تخش على اوبشن من جوه وتشوف رامات 2 ولا مش رامات 2. بيبقى مكتوب على العلبة رامات 2 و3 و4، وهي ما تبقاش رامة خالص، ما تبقاش فيها رامة من الأساس. رامة وبروسيسور ومساحة داخلية. اهي افتح نور صغير كده، نور صغير.
بص الميزه، انا الشاشه دي عجباني بصراحه في السوفت بتاعها. في السوفت تفتح النور الصغير، الكشاف هنا حركات كده بتاع الشاشه هنا اهو. اقفل النور هنا، النور الصغير يطفي النور بتاع العربيه، افتح يفتح نور العربيه. ده شغل بصراحه. نبتدي بقى نطمن على الكاسيت شغال ولا مش شغال. صوت متصل بلوتوز. نعمل البحث. الاسم اهو، تدوس على السيتنج تجيب الاسم عشان تعرف اسم البلوتوز بتاع الكاسيت، كار بي تي، والرمز بتاعه اهو ديفايس بن، يعني الباسورد بتاعه 4 اصفار بالانجليزي مش بالعربي. تعمل كونكت. في حاجه بقى ساعات ممكن يخش معاك البلوتوز، يجي يتصل يروح طلع تاني، تروح انت مغير الايه اسم اسم البلوتوز. ده اسم البلوتوز، تكتب مثلا دي جي اي حاجه وتعمل اوك وتعمل بحث تاني من الموبايل. تجرب تاني كده. ايوه ظهر. لسه كده. هنشغل البلوتوز، اتصل كده. تعالي الموبايل دايما، على الموبايل علي عليه على اخر كده. تمام. شغل اي حاجه كده من على الموبايل. هو كده اتصل. شغل بس على معنى. كده هو اتصل، بس هنقطع عشان محولناش. ماشي. نخش على البلوتوث تاني. هو كده اتصل خلاص وشغلنا اغاني. هندوس كده هنا نحمل الفيرد بتاع الموبايل. كده الاسامي نزلت. بصوا بينزل بسرعه ازاي يا جماعه اهو، شايف في ثواني بينزل اهو. الاسامي بتنزل بسرعه. وكان في الاول بيجيب لك الاسامي لو مكتوبه بالعربي يجيبها لك معكوسه، يا اما يجيب لك مربعات. دلوقتي الحديث يجيبها لك زي ما انت عايز، عربي انجليزي شغال. وهنا صدر الوارد بردك تعمل تنزل تدون كده، يجيب لك حتى صدر الوارد اللي في الموبايل يجيبه لك، صدر الوارد واللي اتصلت بيه كمان اهو. دوس هنا، دوس هنا، حتى اللي اتصل عليك كله. وكده موسيقى. وكده ايه الفرد بتاع الموبايل. لو عايز تتصل يدوي تتصل اهو، وفتح وقفل كده بلوتوث تمام. بس يا جماعه اهي مساحه. تخش من هنا تجيب اعدادات الاندرويد وتدوس على ستورنج دي اهي 4 وي من كام؟ من 32 اهي. يوزد يعني الفاضي المساحه الكامله 32، واللي بتاخد منها 4 جيجا وي اهي. نروح بقى نركب الكاميرا ونرجع تاني، وبعد كده نرجع نكمل بقى الوصلات. هنا وصلة الاريال جاك، وفي الكاسيت ده سوكت، وفي الوصلة بتاعت الكاسيت جاك اللي هو كده. نركب هنا اهو، جاي مع الوصلة برضه اهو. نركب دي كده كده ركبت. ودي تركب فين؟ في الكاسيت. ونركب الفلاشتين ونبقى الوصلات اهي ونرجع. نفك الفبرايه دي، بعد كده هنفك دي عشان نركب الكاميرا في واحده من دول، عشان احنا هنركب الكاميرا الاصليه بتاعتها اهي. نفك دي الاول ونرجع تاني. هنخش الفبرايه اهي
في 4 مسامير هنا اهو، 4 صامولات، ادي صامولة 2 3 4 نفكهم تطلع معانا ايه الفبرايه دي عشان نركب فيها ونرجع تاني كده وهنركب فيها مكانها عشان تبقى على ابوها. نفك ونركب ونرجع. احنا ركبنا الكاميرا اهي مكانها، مكان النور الصغير، والليد ده ينور مع النور الصغير وده ينور مع الكاميرا لما تدي المارشالين. ده توصيلها الصح، ده مع النور الصغير وده مع مارشالين الليد ده. ومن جوه اهو ده التقفيل الصح، تثبت كده عشان تيجي تقفل الشنطه ما تخبطش. وهنا شايفين فين الكابل من جوه اهو، ويمشي كده ويتضفر لغايه تحت. نكمل ونرجع تاني. قفلنا الفبرايه اهي، وادي الكابل اهو. بصوا معدي ازاي، حتى بخليه من ورا كمان مش من الجنب عشان ما يبانش خالص، كانه مش موجود نهائي اهو. اهو يمشي كده وهو الكابل. نرميه بقى من فوق هنا، من هنا مش من تحت، لا من هنا اهو، ونطلعه ايه ماشي من ناحيه السقف مش من تحت في العتب. نوصل ونرجع تاني. هنجرب الكاميرا مع بعضين اهو. ادي الكاميرا صورتها قويه اهي تمام. افتح النور الصغير كده، النور الصغير ايه، النور ده اللي في الجنب ده ينور مع النور الصغير، تقفل النور الصغير ايه. نكمل بقى تركيب الهوايات والساعة وبين الوصلات ونرجع تاني. بعد ما سحبناه من الفريم التاني هركب الانتظار ونشوفه ايه شغال ولا لا. لو معاكس نظبط بايه بالقطر، نحف شويه كده لغايه ما ايه يتظبط. هو كده راكب تمام. وادي الهوايه نتأكد ان الهواية ارتاحت مكانها ونشوف ده شغالين ولا لا. هما شغالين اهو، وده شغال تمام. نبتدي نربط الثاني والثالث. مساء الخير، في حد هنا؟ شوف بعد غطي كل مرتاح ولا ايه؟ اه كده تمام. نخش على الهواية التانية اهي. بعد كده هراجع عليهم كلهم المسامير ونربطهم حلو. بس انا بقولكم على السرير بيركب ازاي اهو. ده يتركب هنا ويبقى شكل كده في الاخر. نركب ونرجع تاني بعد كده.
هنركب المخدعين النكماشي 8 بوصة. ادي المخدعين هركبهم هنا. اي مخدع بيبقى 7 بوصة، ده 8 بوصة، في بوصة زيادة. ادي المخدع اهو، شكله شياكة اهو. وده الضمان وده الريموت والكابلات. نركبهم ونرجع تاني. الشاشة ركبت اهي. والكابل عدى طبعا من هنا، كله مختفي تحت الفبر. وادي الكابل اهو يوصل مع كابلات الشاشة اللي قدامه خلاص. والكابل التاني هنوصله ونرجع تاني. كده احنا شغلنا الكاسيت اهو وركبنا كل حاجة وشغلنا المخدعين. هوريكم المخدعين دلوقتي، بس احنا دلوقتي في ايه؟ في الجيمين. عور عربية بس. احنا دخلنا الجيميل موافق. ندوس على اخر واحدة. قبول. Yes, it was me. نعم. كده جوجل بلاي هيشتغل اهو. فتح معانا. وده الفيديو بتاع المخادع اهو. الشاشة. وده المخدع التاني اهو. صورة محترمة. عليك. ودول المخدعين النكماتشي 8 بوصة مش 7 بوصة، 8 بوصة. وبعد ما ركبنا الكاسيت والمخدعين النكماتشي والكاميرا الأصلية، نجرب الكاميرا الأصلية كده. ادي الكاميرا اهي، صورتها تمام. معانا الأستاذ مدحت صاحب العربية اللي ركبنا عنده الشاشة 10 بوصة والمخدعين والكاميرا. أستاذ مدحت الله ينور يا باشمهندس حماده. حبيبي يا باشا، تحت امرك. تسلم ايدك يا باشا، والشغل زي الفل ومفيش اي حاجه باينه خالص، ولا اي سلوك ولا اي حاجه. كله معدي تمام. والشاشه اخبارها ايه؟ الشاشه اللي قدام دي 10 بوصة جميله، وبنصح كل الناس تركبها، يعني صورتها حلوه قوي والصوت حلو. المخادع كمان زي الفل راكبه، والولاد مبسوطين ورا منها. 8 بوصة المخادع. 8 بوصة. انا كل مثلا في حته يقولوا لي 7 بوصة، دي الوحيده اللي 8 بوصة. تمام يا باشا. الكاميرا كمان صورتها بقى نقيه جدا، يعني الكاميرا الاصليه بتاعتها صورتها حلوه قوي. مبروك عليك. ربنا يخليك يا باشمهندس، تسلم ايدك عليك. عيش وتركب. ربنا يخليك. وده كان كاسة ال10 بوصة. كان معكم حماده دي جي.